قول لي لعيب واحد بس ما خدش فلوسه، لعيب واحد. كله بياخد. طب عن طريق طب انا عايز اقول لك حاجه، او عن طريق طب انا هقول لك حاجه، قول لي انت لعيب خد فلوسه. لا كلهم خدوا. طلع لي واحد رفع. بس هي بتتاخر لكن استنى، هي بتتاخر، انما كله خد. مفيش ما خدش. مفيش لعيب ما بياخدش. ايوه ده خدوا الموسم الماضي. ان شاء الله يكون خدوا بعد 4 سنين. خد فلوسه ولا ما خدش؟ خد فلوسه. هي ده الفكر. مش قصدي خد فلوسه ولا ما خدش. يعني انت دلوقتي يعني انت دلوقتي مش فكره مهيب. ما هي يعني بقول لك ايه، الماديه حل. تاخد اجر الحلقه دي بعد سنتين 3 سنين لو انت متعسر، لو انت متعسر ماشي 3 سنين يعني سنتين. حلو الديل ده، ممكن استنى. حلو الديل ده وده طب ممكن اقول لك حاجه، 3 سنين عشان واثق في القناه اقعد 3 سنين. لا مفيش هاخدها مش على القناه، انا بكلمك عامه انت في شغلك. سيبك من هنا بس حاجه شريفه واحمد صلاح اقول له لو سمحتوا ادوني مبلغ معين هاخده بعد 3 سنين. لا مفيش، انت عارف طبعا ام بي سي ده في